سمعت صوت من بعيد بينادي كثروا السرائين ببلادي، صاروا على حسابهم يفتحوا دكاكين، هجروا أهلي وجوعوا ولادي. حلوا بقى عن شعبنا المسكين، سرقتوا الابن والأخت والزوادي، وصارت شعوبنا بالدين غرقانين كرمال قرطة ما عندها مبادئ. قلولنا الوين فينا رايحين، ما بتحكوا الصدق وتغيروا العادي، عراسكن بهالأرض فلتانين، بمال الحرام بتفتحوا عيادي. عأي حل انتو ناويين؟ وين الحكمة وين الإرادة؟ حساباتكن ما يوم طلعوا مزبوطين، ولا كان تنضيفي دوم الأيادي. لما تعوزونا بتعملوا مساكين، وبتزوروا كل ضيعة بكل وادي، من جياب البشر بتجمعوا ملايين، خسرنا الأرض وخسرنا السيادي. علينا حاجة تصفصفوا دواوين، وتلوموا أحمد ومارون ومعروف وشحادي. إذا هيك بقيتوا ماشيين، الله يرحم الحلم والوعد والمات، ويرحم العشر تالاف ودم الشهادي.